عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الجديد في قناتنا أهل القرآن، وهو عنوانه خفايا التاريخ الدرامي، وأقول له مقدمة تتكرر في كل حلقة. في التسعينات من القرن الماضي انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما. كنت أجمع المادة التاريخية المناسبة للدراما وأحولها إلى قصة، ثم أحول القصة إلى سيناريو. وبعض القصص نشرتها في مجلات حواء وسطور وفي الأهالي والأحرار والعالم اليوم والأخبار وغيرها. ومضى قطار العمر ولم يتحقق الحلم بإنتاج هذه الأعمال الدرامية، فأقوم الآن بنشر ما أستطيع منه خلال هذه الحلقات من خفايا التاريخ الدرامي. الهدف منها هو التوعية بأن ما كان يحدث هو التطبيق العملي للشريعة عندهم، الشريعة الشيطانية التي ينسبونها ظلما للإسلام. الإسلام هو دين العدل والإحسان وعدم البغي، لكن ديت شريعة أكابر المجرمين والتي كان يعاني منها المستضعفون. أهلا بكم في هذه الحلقات من خفايا التاريخ الدرامي. احنا هنتعرض في هذه الحلقة للخليفة القائم العباسي من أوج العز إلى قاع الذل. طبعا ده كله تاريخ موجود، لا نخترعه من عندنا. في يوم الخميس 22 محرم 448 تم عقد زواج الخليفة العباسي القائم بأمر الله على الحسناء خديجة بنت أخي السلطان طغرل البك المتحكم في الخلافة العباسية، وكان الصداق 100,000 دينار، وتم الزفاف في شهر شعبان. وقد أهدى الخليفة عباءة منسوجة من الذهب وتاجا مرصعا بالجواهر و100 ثوب حرير مرصعة بالذهب وطاسة كانت تحفة بديعة الصنع ومصنوعة من الذهب، ورصعوها بالياقوت والفيروز والجواهر. وبالإضافة لتلك الهدايا العينية أعطاها الخليفة ضيعة هائلة على نهر دجلة يبلغ إيرادها السنوي 12,000 دينار. ده العز بقى. طيب، حوالين الخليفة بقى كان إيه اللي بيحدث في بغداد؟ في نفس الوقت كان الفقراء يموتون من الجوع خارج قصور الخليفة. ارتفع ثمن المحاصيل إلى أرقام مفزعة، وصل إرداب القمح إلى 90 دينار بعد 20 فقط، وتحول أغلب الناس لقطع الطريق بسبب الجوع، فاضطر الفلاحون لبيع محاصيلهم بأبخس الأسعار لمن يستطيع حمايتها، وازداد ارتفاع الأسعار حتى وصل ثمن حفنة الأرز إلى دينار، وانتشر الموت بين الفقراء، فكان يموت منهم كل يوم 1000 إنسان، ولم يعد أحد قادرا على دفنهم. فاضطر الخليفة وسلطان طغرل البك إلى تكفين 18,000 إنسان خشية أن يفسد الهواء من رائحة الجثث فتصل رائحتها العفنة للقصور المعطرة الفارهة. ومع كثرة الموتى من الفقراء وارتفاع ثمن القمح إلى 190 دينار، فإن أمير المؤمنين العباسي لم يهتم بما يحدث خارج أسوار قصره. وجاءت سنة 449 وقد تفاقم الأمر، فافتقر الأغنياء واضطر الأحياء لأكل الموتى والكلاب، ثم بدأ الناس يأكلون بعضهم بعضا، وارتبط المجاعة بالوباء. يقول ابن الجوزي في تاريخه المنتظم: وشوهدت امرأة معها فخذ كلب ميت قد أحضروها وهي تنهشه، ورؤي رجل قد شوى صبية فأكلها فقتل. ولك وكان الفقراء يشون الكلاب ويمشون القبور فيشون الموت ويأكلونهم. وكان الذي يشغله بدل الخليفة القائم هو حملة صديقه السلطان طغرل البك على الموصل وتكريت، وقد نهبها وسبى نساءها. خلي بالك، نهب الموصل وتكريت في العراق، وسبى النساء ونهب البلاد، ثم عاد منتصرا للخليفة. استقبله الخليفة استقبالا رائعا ومعه الملأ والسادة الكبار. وابن الجوزي سجل هذا في كتابه المنتظم في حادث 449
التي أشارت أحداثا متناقضة، مجاعة ووباء وبؤسا بين الفقراء والجماهير، ثم أفراحا ومآدب واستقبالات في الدوائر السلطانية الحاكمة. ده يذكرنا بما يحدث الآن. خلي بالك إن في ناس بتصرف ملايين في فرح أسطوري، وناس مش لاقية بتاكل من الزبالة في مصر يعني. نيجي لغاية سنة 450 ارتفع الوباء والمجاعة، وظلت الدولة الحاكمة على جبروتها وغرورها، فأخذ الجنود يعتدون على الناس في الطرقات والبيوت، وصاروا يخطفون العمائم من فوق الرؤوس. وتفرغ الوزراء لاضطهاد خصومهم من الشيعة وأهل الذمة وأهل الكتاب، وكان الخليفة غارقا في شهر العسل لا يزال، ولكنه أحس بالقلق حين ارتحل سلطان طغرل البك اللي هو بيحميه عن بغداد إلى الشرق ليصلح أموره مع أخيه. فلما خرج بغداد بن العساكر أصبح الخليفة وحيدا في مواجهة الجماهير، وانتهز الفرصة العدو الأكبر للخليفة وهو البساسيري، فدخل بغداد يوم الأحد 8 ذي القعدة سنة 450، وانضم إليه العوام وقطاع الطرق، كانوا بيسموهم العيارين والشيعة. وأعلن البساسيري انضمامه للفاطميين وخلافته من المستنصر الفاطمي في القاهرة، وأعلن دعوة الفاطمة على منابر بغداد. انهزم الخليفة العباسي ودخل الجوعى قصوره فنهبوها، وخرج الخليفة معه المهر وكبار قومه، وحوله الجواري حاسرات الرؤوس، وهو يدفع بالمصحف يستجير بالقائد الأعرابي قريش الذي تحالف من البساسيري. وركع الخليفة أمام قريش الأعرابي ده يرجوه ألا يسلمه للبساسيري، ويقول الله الله في نفسي، فمتى أسلمتني أهلكتني وضيعتني، وما ذلك معروف في العرب. لأن دخلنا بقى في الإيه، في السقوط بتاع الأخ الخليفة ده. وحملوا الخليفة على جمل إلى الأنبار، ثم إلى بلد اسمها الحديثة لا تزال موجودة، حيث أقام فيها مسجونا مدة عام. فيها عرف التضرع إلى الله، فأرسل استغاثة إلى الله تعالى، أوصلها بدوي الكعبة يقول فيها: إلى الله العظيم من عبده المسكين، اللهم إنك أنت العالم بالسرائر والمحيط بمكنونات السرائر، اللهم إني غني، إنك غني بعلمك وإطلاعك على أمور خلقك عن إعلام ما أنا فيه. قبل كده، قبل المحنة دي قال ببضعة أشهر، كان سلطان طغرل البك يدخل على الخليفة في حفل الاستقبال الرسمي الذي أعده له في عظمة متناهية، وقد ركع طغرل البك وسجد أمام الخليفة يقبل الأرض دفعات وفقا لبروتوكول العباسي في عبادة الخليفة. وكانت المآدب حافلة مما لذ وطاب من الشراب، بينما يأكل الناس بعضهم بعضا في الشوارع. ومن نجا من الموت جوعا لم ينجو من الوباء أو من جائع يأكل لحم البشر. ومرت الخليفة ومرت الأيام، وعرف الخليفة معنى الذل والجوع، ورأى العوام ينهبون قصره ويأخذون منه ما يتعذر حصره من الديباج اللي هو الحرير والجواهر والياقوت والذهب. وكانت أم الخليفة قد هربت وقاست الجوع والفقر، فاضطرها الجوع لأن تكتب للبساسيري رسالة تشرح له فيها ما لحقها من الأذى والفقر. وصلت الرسالة للبساسيري في محرم 451، فاستحضرها وكانت في 90 من عمرها، وماتت سنة 452. أليس في هذا عبرة؟ أليس في هذا عبرة؟ أحبتي، نرجو ونحن نعاني من التعتيم أن يصل صوتنا إلى الآفاق. أرجوكم أن تشاركوا بشير ولايك، وعليكم السلام.